وهلا نبيل زبط خيمته وليكو هلا فايت على الغرفة. هلا اليوم التخييم هي هون هيك. لا خلص، شوفوا قرر نبيل انه يلعب قبل ما ينام. هلا في وجبات اكل كمان بده ياكل بعدين ينام. okay. متحمس نبيل؟ بس حتوقع راسك ماما. لا انا بخاف. طيارة. أنا تروح نجيب محرام ونجي؟ وين؟ من البيت؟ لا. ما بدك؟ يلا. سمعت سمعت. okay. مامي الفيزا؟ أنا مثل في الفيزا حقيقية. طيب تعال لهم كمان حاطين لهم معلقين لهم لهم اكلات طيبة بقلب الشجرة. شوفوا ما احلاهم. هاي حفلة عاملينها الأهل للأولاد، تخييم وقبل المدرسة، وعاملين لهم فعاليات كتير حلوة. هاي خيمة وسط، هديك صغيرة، هديك وسط كمان، هاي وسط، هاي وسط. هلا جايز جايين نزور نبيل بمخيمه. هلا ليكو بالمدرسة ولا هي رح نشوفه فوق بالمدرسة. تعالوا معنا. يلا هلا هن مخيمين بالروضة مثل ما قلنا، ما هيك؟ ايه. يلا تعالوا شوفوا الخيام. شوفوا. يلا اطلع على الروضة خلينا نشوفه. يلا شغل البي. يلا مامي صوتي. الأجواء بتجنن. هلا هن عم يوزعوا لهم أضوية هنيك ويشعلوا لهم الشموع. شوفوا هون الأجواء بتجنن كتير حلوة. أجواء رائعة بتجنن. هلا رايحين يتمشوا حوالين الكندكارتن، الروضة يعني. شلون متحمسين انتو؟ عمر؟ نبيل؟ اليوم اجاني احلى يوم حظي. ايه الحمد لله. Weil dann wird halt Action besser wie Sitzen und Chillen. Ja, ja. Lassen sich das jetzt in der Gruppe nicht anmerken wahrscheinlich, aber das ist nicht mehr afrikaanisch Kind, weil ist weggeblieben. Ja, wir waren halt dann schnell عن جد؟ يلا بعدين بدكم ترجعوا تناموا ها؟ Also, fertig gut. Und Tannenbaum. Dass ich müde bin, ja. مامي متحمسين كثير، وكمان رح نمرق جنب بيتنا. شوفوا هون النهر جنب بيت. من قدام بيتنا حنمرق. هلا نبيل شو عملت انت؟ شويت المارشميلو؟ ايه. وشو اكلت بيتزا كمان هلا؟ ايه. اها. وين شويت المارشميلو؟ هون ما على النار. ايه شوينا المارشميلو على النار. كثير طيبة ما ليك مو؟ وهلا جاية هنادي هنيك عم ننتظرها هلا. هنادي هلا عم ننتظرها هون. Haben wir Ferienwohnung, haben wir Ferienwohnung, wo wir نبيل عم ياكل wo sie nicht einmal einen Garten gehabt haben. Das عم ياكل مارشميلو، مارشميلو sorry. Ja. مبسوط انت نبيل؟ وين ال Bild تبعك؟ ارجينا يا ال Bild تبعك وين؟ هون بالشنتاية؟ ارجيني. انت جوعان نبيل؟ هلا اجينا نحن مخيم بال Kindergarten. هلا رح نرجيكم شلون شكل الخيمة يعني. لا ارجيتهم اياها انا. هنادي هلا اجت هنادي ما بتعرف شو صاير، مشان هيك عم بتقلكم هيك. هلا راحوا يناموا، راحوا يجهزوا للنوم. النوم يعني الولاد اكلوا مارشميلو وهيك بعرف يعني، وعملوا بعض النشاطات. ايه صح، عملوا نشاطات كثير حلوة. شفت شو عمل نبيل؟ عمل هيك صندوق وحاطط فيه قلبه جوهرات أو فيها هيك. هلا لا مو لا. هذا نبيل هذا الحبل وعي هيك. لا هاي البنت اجت وعملت لها هيك، وبعدين عملت لها هيك، وبعدين عملت له عند ركبته. جاهز نبيل؟ ايه هلا بدنا نصير نحكي شوي شوي لانه كل العالم نايمين. okay؟ تمام. شو بدنا نقول لهم لل guys؟ لا تنسوا نحكي شوي شوي. احكوا شوي شوي. مشان شو؟ لانه كل العالم بدهم يناموا. لأنه كل العالم بدهم يناموا. يلا تعالوا، حطيتوا ضوء؟ يلا حطوا ضوء بغرفتنا. يلا عمر بدون ضوء. هون. هلا جهزوا حالهم للنوم، هلا بدهم يناموا. guys أنا الأجواء كتير كتير حلوة، أنا كتير مبسوطة، كتير متحمسة للنوم كتير، يعني كتير كتير حلوة. هلا نحنا بخيمتنا. هلا قاعدين بالخيمة نحن. خلينا نسكر السحاب ومروحة. يا guys هلا بدنا ننام لأنه صار وقت النوم، رح نسكر الخيمة. أول شي guys هلا بدنا ننام. يا guys صار هلا وقت النوم. هلا بدهم يناموا، صاروا هلا بدهم يناموا، عم يحضروا حالهم للنوم. رح نسكر الخيمة. وكمان لا تنسوا تحطوا like واشتراك. بكرة بكرة بيحطوا هن، بكرة بدنا نصور كمان. bye bye، تصبحوا على خير يا guys. Gute Nacht. ما بدكم تقولوا لهم بالألماني gute Nacht؟ يلا يلا روحوا طبقوا الخيمة. سكروا سكروا الباب، يلا باب الخيمة. لا تعال. نسكر هاي. يلا ماما تعال نسكر بس هاي. يلا ماشي. أنا ألبس جزء. أنا أجلت لي فكرة افتحوا الخيمة. خلينا نتفرج على النجوم، نتسطح ونتفرج على النجوم. النجوم هون، تعال هون هون. هلا هيك فينا نتفرج على النجوم أو هيك. لكل النجوم. وأنا حبتفرج معكم. أنا نعست بدي نوم. أنا كمان. هلا ناموا، ما بدنا نحكي ولا كلمة. شوفوا شلون نايمين. نبيل نايم وعم يضحك. احكي لكم حكاية لحتى تناموا منيح. ايه عم نعمل فيكم مقلب، نحن وانا نايمين. احكي لنا حكاية. كان يا ما كان بقديم الزمان. نحكي ولا ننام؟ نحكي. كان في كان في مزرعة كبيرة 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 كبيرة. تخيلوا قديش هيك كبيرة، تخيلوها. هاي المزرعة فيها مرة كبيرة. وتوتة توتة خلصت الحتوتة. حلوة ولا فتوتة؟ فتوتة فتوتة. يا جايز بدنا نروح نتمشى، نشوف الخيام ونشوف الأولاد وين فايتين هيك، يعني نشوف المناظر. نبيل نبيل نبيل، إذا هلأ بتعمل هيك. يلا تمشوا، تعالوا نتمشى هيك، تعالوا نتمشى. يلا هذول كلهم نايمين إلا وحدين. طيب لكن لا تحكوا ولا كلمة. الأرض باردة. كنت ناموا؟ تعالوا ننام بكير مشان نفيق بكير. okay نحكي حكاية. okay بدي أنام كمان. يلا هلا بعطيك اياها. نحكي حكاية، يلا تعالوا. بس مامي مش ما ننام. يلا نام. قبل ما نكمل الفيديو لا تنسوا. هنادي وعمر ونبيل قاعدين عم يلعبوا هن والناس بدهم يناموا. هلا بدنا ننام، كل العالم ناموا، هلا بدنا ننام، مو هيك نبولة؟ ايه. يلا حطوا راسكم وناموا، يلا ولا كلمة، كلهم ناموا. يلا حبيباتي، ايه يلا ناموا. وهي عمورة. طلع الضوء عمر علينا. هلا الضوء علينا. الخيمة صار فيها كلها مي. شوي شوي مشان، شوي شوي عمر، شوي شوي مشان ما حدا يحس علينا. لا تحكي عمر، لا تحكي لأنه نايمين كل العالم، عرفت كيف؟ رح يصير برد كتير برد. كتير برد، ايه بعد الساعة 3 بصير كتير برد. الأرض، الأرض كلها مي، كلها ندى.